والله غبي، اشترى التالي بلب. هاي. شنو هي؟ هاي. هاي لو ذيك؟ هاي عمو، يعني هلاو. هلو. هلو بعد اخوك، هلو. هلاو. عندك جيلاتين؟ جيلاتين شنو؟ جيلاتين يعني هيك شيء مثلا؟ هذا؟ لا مو هذا. هذا جيلاتين؟ تعال بعد شتري. تفضل. يا ابو يا ظهرك. هاي شنو هاي؟ شنو هاي؟ الصغار؟ لا حبيبي، هاي مال كبار، انت دزوك حفاظات مال صغار؟ اي. ترجع. رجع. زين. يا هي مال صغار. عندك كومفي بيبي. كومفي بيبي. اي. okay. هاي عود اخذها. وتاخذها؟ اي. بعد شو تريد؟ عندك سوفتكل؟ شنو هي؟ سوفتكل؟ الاكل ينشرب هذا ابوي؟ لا هاي شيره. شنو هي؟ شيره. شيره. اي. عيني عندك ذنيك شيرات هواي، شوف ياهن اللي تريد منهم. هي هاي. سوفت شكل؟ سوفت سكل. شنو بويا التملين؟ سوفت سكل بس اقعد اخذها. اي عاد اخذ انت وخلصها عليك. هاي شنو هاي؟ بويا هاي صعادات مال اطفال. تنويرات. بس هذا ايش طويل؟ هو طويل، كل ما يطول يذب اكثر. صعادات. لا ما حلو. ما حلو؟ حلو. okay. okay. بعد ابوك انت تحكي تتمضمض. فهمني هسه شو تريد؟ اريد فستق. شو تريد؟ فستق. فستق؟ ايه. ما عندنا فستق. ليش؟ شنو هو هذا الفستق؟ يمكن شنو؟ فستق. مو هذا قصدك لا. فستق هذا اللي كيف؟ فستق اي موجود عندنا. موجود؟ اي. ماشي او داخله. خلصتها علي عود تاخذ. اي لا اخذ ان شاء الله. بعد عندك شيبسيكو؟ شيبسيكو؟ اي كله يدلع نفسه. شنو؟ كله يدلع نفسه. مو انت جاي تتحكى غير نفتهم هسه انت شيبسيكو. شفت هاي شباسه يمك هواي شيبسيكو، شنو انت؟ okay هسه اخذ واحد منهم. بعد بعد دور عاد. بعد حشاش انت؟ اي عايز مكاني. بعد ابوك انت تحشش على واحد بقد ابوك؟ اي. ما تحترم نفسك ولا؟ لا عمو عايز مكاني بالدخل. يعني تدفعني جيش بيتنا ما اشوفه قوي وضعيف. اي. عايزك بالتحشيش عندي. اعطيك وحده؟ اعطيني وحده بالله. اسمع هاي نفسين. يلا. اليوم واحد صار اثنين. اليوم واحد صار اثنين. اي. وصار لك نصف ساعة ما نشتري منه شيء. جنيت ما اشوفك هسه جوا الواحد شلون راح يصير اثنين؟ ليش عمو؟ هسه شوفك. شنو قصدك؟ لا عمو. تعال. شنو تسبني مملة والناس اللي كثير كل اليوم. انت تجبرنا على كتك كل فيديو. لا. نعم الله عليك تعال. وقتها. تعال. وقتها.